بقينا ما بنحترمش نفسنا. قد كده بقينا للدرجة دي، بقينا ما بنحترمش الدين ولا الإسلام. قد كده، أو بمعنى أصح وصلت لكده ان احنا ما نحترمش ان الناس اللي بتتفرج علينا في كل دول العالم. يعني للدرجة دي وصلت ان احنا ما نحترمش نفسنا كمصريين. ليه؟ بننشر غسلنا لكل الناس كده تشوفه، واسرارنا الخاصة واسرار بيوتنا وكل حاجة بتتقال بالمعايرة. بالمعايرة عشان ايه ده؟ عشان نلم مشاهدات، عشان نلم مشاهدات، عشان دنيا زايلة. تعايروا بعض عشان دنيا زايلة، عشان دنيا اللي متغطي بيها عريان. طيب ليه؟ ليه كده؟ حرام عليكم، حرام عليكم. هتقفوا امام الله عز وجل، هتقفوا امام الله عز وجل وهتتحاسبوا على كل ده. هتتحاسبوا على كل كلمة بتقولوها، هتتحاسبوا على اي كلمة خرجت ولا اي كلمة لسانكم نطقها على بعض، او اتكلمتوا على بعض، او دميتم في بعض، او قلتم حاجة في حق بعض. هتتحاسبوا يوم تشهد عليهم أيديهم وأرجلهم يوم تشهد عليهم أرجلهم وأيديهم وألسنتهم بما كانوا يفعلون في الحياة الدنيا. كل واحد يحترم نفسه. احترموا نفسكم كمصريين، احترموا نفسكم كمصريين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ريتكم تسمعوا الفيديو ده للآخر وتتبعوني وتسمعوا الفيديو ده للآخر. بالله عليكم لازم تسمعوا الفيديو ده للآخر. ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى انا بقدم لكم رسالة من القناة بتاعة هدى البسيطة، القناة اللي يعني الحمد لله على كل حال. طبعا انتوا عارفين مين اليوتيوبرات اللي في الصورة قدامكم دول مامة لولا او مامة ليلى. الست ديت ست محترمة جدا جدا، انا يعني بتابعها. هي ست بتحترم سنها، وست يعني محتواها جميل. عمرنا ما شفنا منها حاجة كده ولا كده ابدا. انا دايما متابعاها ودايما بتفرج على محتواها وعلى قنواتهم كلهم، يعني هي وليلى بنتها اللي هي لولا. وبتفرج عليهم من زمان ومتابعاهم بصراحة. يعني أنا ست ديت بتحترم سنها، وبتحترم محتواها، وبتحترم الناس المتابعين ليها. ربنا يزيدها يا رب. أما التانية بقى غادة، اللي قناة اللي هي كانت مسمية قناتها عائلة محمد وغادة، ودلوقتي قناتها اسمها عائلة غادة. هي برضو يعني محتواها جميل، وهي برضو يعني بتقدم حاجة كويسة وبتساعد أولادها. و يعني قناتها جميلة برضو، وأنا متابعاها. أنا عايزة أقولك على حاجة. هي غادة، انتي لما كنتوا مع بعض ودخلتي بيت الناس ديت وشفتي ايه اللي عندهم وشفتيهم وعاشرتيهم وكده، وحصل ما بينكم اي خلاف، حصل ما بينكم اي زعزعة، اي حاجة حصلت ما بينكم، ما كنتيش تطلعي تقوليها وتقولي هي اللي خلتني اتطلق من جوزي، وهي اللي سلطتني وكانت بتقولي كذا وكذا وكذا وكذا. لانك انتي مش صغيرة، ان الانسان على نفسه بصيرة. انتي ما انتش صغيرة عشان اي حد يسلطك، او اي حد يعملك على جوزك، او يخليك تسيري على جوزك، او تقلبي على جوزك، او تطلقي، او تفرجي ما بين جوزك واولاده، او تحصل مشاكل في بيتك او كده. انتي مش صغيرة، انتي كبيرة بما فيه الكفاية. فلما بيكون في مشاكل عائلية ما بينك وما بين جوزك، يعني اوعي تجيبيها في حد، او اوعي تقولي دي هي اللي كانت بتقولي وهي اللي كانت بتعيد لي. ما يصحش ان احنا نفرد الملاية زي ما بيقولوا، ونفرش الكلام ده نقوله على اليوتيوب او على السوشيال ميديا ونفضح نفسنا كمصريين. ما ينفعش كمصريين ان احنا نطلع نقول ده حصل وحصل وحصل، وانا شفت في بيتها كذا وكذا، وشفت في بيت فلانة كذا وكذا. ما ينفعش ده ابدا ابدا ابدا. وحضرتك يا مامة لولو، انا بحترمك جدا جدا، ويعني انت ست محترمة وست جميلة وست محتواكي جميل، وست ما شاء الله عليكي وعلى قناتك. انت يوتيوبر كبيرة،
وكمان بنتك ليلى ما شاء الله عليها، ربنا يسعدها يا رب. ما ينفعش انتوا عملتوا خير، يعني مثلا حتى لو انتوا دخلتوها بيتكم، اكلتوها شربتوها، عملتوا لابنها حاجة، عملتوا ساعدتوها في اي حاجة، ما ينفعش برضو ان انتوا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى. ما ينفعش ان انتوا تكونوا عملتوا اي حاجة تقولوا حصل وحصل وحصل وحصل، ما ينفعش ده. وسامحيني يا امي في كلامي، احنا مصريين، وده يعني احنا عمرنا ما شفنا اي قناة بتفضح، يعني مثلا قنوات المغربية كتير، او والقنوات الجزائرية، ودول اخواتنا كلهم، والعراق والسعودية والكويت وكل الدول العربية. احنا بنتكلم في الدول العربية، عمرنا ما شفنا اي اتنين اتخانقوا مع بعض، اي اتنين فرشوا الملاية لبعض زي احنا كمصريين ما بنعمل في بعض ومنضم ببعض ونفضح بعض على القنوات المصرية على السوشيال ميديا. والفضيحة بتكون بجلاجل زي ما احنا شايفين، ديت تقول ده حصل كذا كذا وانت عندك كذا كذا وعملتي فلوس وعملتي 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 وسلفناكي وعملناكي، ودي تقول انا دفعت لهم وعملت لهم وسوت لهم. لا لا لا، ده حرام عليكم كده، حرام عليكم. لا يعني انا هقول لكم ايه؟ عايزين تلموا مشاهدات؟ يعني انا اقول ايه؟ يعني الناس بتقول عليكي يا غادة ان انت عايزه تلمي مشاهدات وتستعطفي قلب الناس معاكي. ده ما يصحش ابدا ابدا على السوشيال ميديا. وده كل اللي كان بيحصل ما بينكم لما انتوا كنتوا كويسين وكنتوا حلوين مع بعض، خلاص ما كانش حد سامع بيكوا، كان سركوا واحد. ولما زعلتوا مع بعض وحصل خلاف ما بينكوا، تفضحوا بعض على القنوات والناس كلها تسمع بيكوا بالطريقة دي، بالطريقة دي. ده ما يصحش. فين الدين وفين الإيمان بالله عز وجل؟ فين الإسلام وفين لازم نحترم نفسنا ونحترم ديننا ونحترم إن احنا مسلمين وموحدين بالله، ونحترم إن احنا هنقابل وجه كريم في يوم من الأيام، ونحترم إن احنا هنتحاسب في القبر على كل كلمة بنقولها، نحترم إن احنا هنموت في يوم من الأيام وهنتحاسب على كل كلمة بنقولها. يعني عيب الكلام ده يطلع على السوشيال ميديا وعلى عينك يا تاجر زي ما بيقولوا كده، عيب. انتوا ناس محترمين، انتوا ناس ما يصحش ان حضراتكم تطلعوا تقولوا الكلام ده وتفرشوا الملاية لبعض. من سنة ولا اتنين كان فيه شراشيح اليوتيوب، كنا بنتفرج على اليوتيوبرات ونشوف شتيمتهم لبعض، ودي تقول لها يلا عملت لك كذا، ودي تقول لها انا ساعدتك في كذا، ودي تقول لها لولايا ما كنتش كده، ودي تقول لها انا اللي خليتك كده وانا اللي عملتك كده. وفضحوا بعض وفضحونا على اليوتيوب وفضحونا كمصريين. احنا مصريين ومصر ام الدنيا، وما يصحش كمصريين ان اي حد يتفرج علينا كده ويقول في حقنا كلمة مش تمام او كلمة مش حلوة. انتوا ما بيتفرجش عليكم المصريين بس، انتوا بيتفرج عليكم كل دول العالم، بيتفرج عليكم كل دول العالم وفي كل حتة وفي كل مكان، مش مصريين بس عشان يتفرجوا عليكم. فلما يشوفوا خناقاتكم مع بعض ويروحوا عند القناة دي تشوفها طلعت تشتم تقول ايه، وعند القناة دي طلعت تشتم تقول ايه، ده يصح؟ ده يصح؟ اولا غادة انت يعني انا مش هعتب عليكي ولا كمان هعتب على ليلى، انا بعتب عليكي يا مامة ليلى، انا بعتب عليكي، انت ست محترمة وست ما شاء الله عليكي. انا بحترمك جدا جدا وبحبك في الله عز وجل. انت اللي مفروض حتى لو ليلى او لولا هتطلع تتكلم او تقول اي حاجة، انت اللي مفروض توقفيها. لا يا ليلى ما تقوليش، احنا مش عايزين نعمل كده، مش عايزين نبقى سمعتنا كده قدام متابعينا او وشنا يكون كده على اخر الزمن، على يعني ما ينفعش ان احنا نكون كده على قناتنا او نكون لنا فيديوهات بالطريقة دي او بالمحتوى ده الحقير ده على قنواتنا. بمعنى حقير بمعنى ان احنا نطلع نتكلم ونقول فلانة عملت وفلانة سوت ودي عملت ودي سوت. لا يا ماما، انت ست محترمة جدا جدا وانا بحترمك جدا جدا والناس كلها اكيد بتحترمك جدا جدا. حضرتك عمرك ما قدمتي اي محتوى يعني فيه اثارة كده ولا كده، انت ست محتواك جميل وست قناتك جميلة
وست حبوبة وست مؤدبة وست فيك الصفات الحلوة كلها. فأنا عايزة يعني أنا وكل الناس اللي زي كده عايزة يعني إن احنا نحترم الناس اللي بتتفرج علينا، نحترم إن احنا مفيش مصريين بس هم اللي بيتفرجوا علينا، لا لا لا، كل دول العالم بتتفرج عليكم. وانت يا غادة خلاص لم الدور، لموا الدور، الله يبارك لكم ويخليكم، لموا الدور. عشان كده ما ينفعش احنا على الملأ، يعني دي فضيحة، فضايح على الملأ، فضايح ومعايرة، معايرة. دي تقول لها انت عملتي كذا، ودي تقول لها انت عملتي كذا، وده ما يصحش ابدا ابدا في حقكم كمسلمين وموحدين بالله، ما يصحش في حقكم كمصريين. احنا كمصريين بنسوي سمعة مصر، بنسوي سمعة مصر بكلامنا ده، والفضيحة على السوشيال ميديا كل يوم، دي تقول دي انت عملتي، ودي تقول دي انت عملتي، لا ما يصحش ابدا ابدا. فاحنا لازم نحترم نفسنا ونحترم الناس اللي بتتفرج علينا، ونحترم ديننا ونحترم اسلامنا ونحترم يعني القرآن اللي ربنا سبحانه وتعالى نزله على الارض. واحدة تمسك المصحف وتقول المصحف على صدري وانا بحلف على المصحف وكل كلمة وايدي على المصحف، ايه ده؟ ايه ده ما ينفعش ابدا ابدا ابدا، يعني ما يصحش ابدا كتاب الله بالطريقة دي يتعرض كده هوت ويتحلف عليه عمال على بطال، ده ما ينفعش ابدا ابدا. انا مش انا اللي هطلع اقول لكم ده ما ينفعش، ومش انا اللي هطلع اقول لكم انتوا بتتكلموا كده ليه، ومش انا اللي هطلع يعني اتكلم بالطريقة دي. ما عادش فيه احترام وما عادش فيه ادب وما عادش فيه، مش لحد القنوات اللي انا بتكلم عنها، لا لا لا، قنوات كتيرة، قنوات كتيرة، يعني مش هقول لكم مصريين، وللاسف للاسف هم مصريين، ويطلعوا يتكلموا ويسبوا ببعض ويشتموا ببعض ويعايروا ببعض. طيب ليه؟ طيب ليه؟ انت عملتي خير خليه لنفسك ولله عز وجل. هو اللي بيعمل خير اليومين دول بيتجلب؟ هو اللي بيعمل خير اليومين دول هو بيعمله للبني ادم ولا بيعمله لربنا عز وجل؟ اي حد ان كانت سلفت فلوس، ان كانت ادت فلوس، ان كانت عملت، ان كانت سوت، ده كلته لله عز وجل. ما نطلعش نفضح بيه نفسنا على الملأ كده والناس كله تتفرج عليه، ودي تقول لها دفعت لك الكهرباء، ودي تقول لها انا اديتك كذا، ودي تقول لها انا عملت لك كذا. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ تربيتنا تقول كده؟ اسلامنا وديننا يقول كده؟ ما يصحش كده ابدا ابدا. يا رب، يا رب الرسالة توصل لأي حد، أي حد عايز يعمل أي مشاكل، أو أي حد عايز يلم مشاهدات على حساب غيره، أو أي حد عايز يكبر قناته أو يعمل أي حاجة تغضب الله عز وجل، ويسب في الناس ويشتموا ببعض، والناس كلها تتفرج على ده. والناس لازم نحترم بعضنا، ولازم نحترم اسلامنا، ولازم نحترم الناس اللي احنا بنتفرج عليها، لا اللي هي بتتفرج علينا بمعنى اصح، الناس اللي هي بتتفرج علينا بمعنى اصح وبتشوف قنواتنا وبتتابع لنا وبتعمل لنا مشاهدات. ما ينفعش كده. ربنا يهديكوا، ربنا يهديكوا، ربنا يهديكوا. وعايزه اقول لكم محدش واخد من الدنيا حاجه، وما دام الا وجه الله عز وجل، وكل واحد هيتحاسب على اي كلمه اتقالت، واي كلمه طلعت وخرجت من بقه ان شاء الله هيتحاسب عليها، هيتحاسب عليها. يعني يوم تشهد عليهم أيديهم وأرجلهم وألسنتهم بما كانوا يعملون ويفعلون في الحياة الدنيا. الدنيا زاهلة، والله العظيم الدنيا زاهلة، ولا تساوي عند الله جناح بعوضة. فكل واحد يحترم نفسه، وكل واحد يحترم البلد اللي هو عايش فيها، وكل واحد يحترم الناس اللي بتتفرج عليه، وكل واحد يحترم نفسه في الأول وفي الآخر. وأنا مش عايزة أقول حاجة تاني غير كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.